جينا البيت حسونه. يلا سوينا شاي بسرعة. تمام سيدي، تمام تمام، اسوي لك. هاي فجينا البيت مال حسين، ما شاء الله، وهاي. شنو وين؟ جيتوا على غفله، لو كنت ادري إيه. كان جهزت لكم حلويات جزائريه، ما اعرف شنو. ايش قال لك حسين؟ ايش قال لك؟ اه. ايش قال لك حسين؟ ما قال لي حسين. تخافين ولا ما تخافين؟ شو من شنو؟ خافين مني؟ يقول خافوا مني قدام عباس. بس ما شاء الله خوش مرة في البيت، خوش خوش والله حسين، والله حلو حلو، حبيت حبيت. احلى شيء احلى شيء هذا التخم هيك. اخ اخ، احس بطني ما ينكسر هذا. شو اسوي لك؟ سوينا شاي بسرعة، بعدين سوينا عشاء. شو شوف تريد حبي. عشاء؟ لازم إيه، تخوف. لازم لازم تخوف. شو تريد عشاء سيدي؟ ما جاي على بالي دجاج، دجاج. دجاج، ايه. دجاج. شنو؟